شواء شواء حمادات. نهز كتير بس. عم بتنقوا على live، عم بتنقوا على live، ما بقدر ردلكم طلب انا، بتعرفوا يا توبشوني. والله اني miss yous اكثر اكثر بكثير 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 ما تتخيلوا. هاتوا طمنونا عنكم، شو في اخبار، شو في اشياء. شو بدكم تقولولي؟ ليه بدكم يعني افتح live؟ بعيوني لمعة حزن، خزان حزن. أنا بلبنان، yep بلبنان مبدئيا. أنا آسف يمكن ما عم تطلع عندي أغلب التعليقات، عم بحاول أقرأ قدر الإمكان. ايه ايه أحسن. هلا بنقرا من هون. بغني لها بس ما حلو دوشني، هي عادية معلم انت الحلو. صور ال live، ليه بدك تصور ال live؟ اسمه live خي، استمتع انبسط، لا تخلي تليفونك يعلق. اسطنبول حب وحنان. بعرف العب ورق شويتين، ما اسمه شي. أنا فتحت مشان ما يكون هيك story، حبيت تشوفوني أنا و عم نحكي. ليش ما أنا متواضع؟ بصراحة أنا كان يسموني أبو علي مو متواضع أنا وصغير، انطح مسموح النطح، الله يسامحكم خير. أنا كثير منيح. عم اخذ فترة هيك نقاهة بستحقها وبجدارة. صار لي فترة كنت عم بشتغل على track الليل العين صوتيا ومرئيا وكل شي يعني. هذا الشي اللي مخليني بعد شوي، أنا آسف وبعتذر والله، بس مخي عندكم وعم حاول فوت شيك وشوف قدر الإمكان مسجاتكم. في كتير حكي، في كتير أشياء، يعني ما ناقشت جاهلا إلا وغلبني، فما رح نحكي ولا رح ناقش ولا رح نعمل أي شيء. كل اللي حنعمله نحن نستمتع باللي وصلنا له وننبسط ونستمتع، لأنه هذا فن جميل وموسيقى جميلة بتنسمع بتنحس، بس فيك تسمعها وتحسها، وفيك تفوت تتفلسف وتتساءل، فيك تعمل اللي بدك إياه. أنا عن نفسي بسمع موسيقى لحسها لأنبسط فيها. وتوبشوا قلبي، حبيت هيك طلع عليكم طلع صغيرة لكم. أنا منيح بخير قوي دائما كما عتدتوا علي يعني، واستنوا الجاي يعني، لساتنا أول الطريق، جايتنا كتير نجاحات يا توبشوني. يلا انتبهوا على حالكم، حب وحنان.